السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناتكم أخبار الدنيا. أتمنى أن تكونوا في تمام الصحة والعافية إن شاء الله. سنستعرض معكم سعر الريال السعودي اليوم في بداية تعاملات يوم 14/3/2017، بداية تعاملات للبنوك. فقد سجل سعر الريال السعودي من 4 جنيهات 66 قرشا إلى 4 جنيهات و71 قرشا للشراء، بينما وصل سعر البيع من 4 جنيهات 69 قرشا إلى 4 جنيهات 76 قرشا للبيع، حيث سجل سعر الريال السعودي في البنك الأهلي المصري 4 جنيهات 67 قرشا للشراء، 4 جنيهات و69 قرشا للبيع. بنك مصر 4 جنيهات 67 قرشا للشراء، 4 جنيهات و69 قرشا للبيع. البنك التجاري الدولي 4 جنيهات 69 قرشا للشراء، 4 جنيهات و72 قرشا للبيع. البنك العربي الأفريقي 4 جنيهات 64 قرشا للشراء، 4 جنيهات و70 قرشا للبيع. بنك أبو ظبي الإسلامي 4 جنيهات 71 قرشا للشراء، 4 جنيهات 76 قرشا للبيع. شكرا لاستماعكم الفيديو، برجاء الاشتراك بالقناة ودعمكم لنا، وجزاكم الله كل الخير.